مساكم الله بالخير والله يعطيكم العافية. اليوم موضوعنا غير عن المواضيع اللي طافت. اولا اشكر جراج قنبالة جراج النومس على انهم فاتحين لنا بيبان الجراج. متى ما فكرنا بفيديو بالطريقة اللي احنا نبيها ندش الجراج ونسوي الفيديو اللي احنا نبيه، وبنفس الوقت قلت اوريكم السيارة اللي شغالين عليها عندهم. اول شيء الموضوع عن الزيت، شلون تستخدم زيت حق سيارتك وشنو الفرق بين الزيت العادي المعدني والزيت اللي يسمونه التخليقي. واقول لك شلون تختاره وش الفرق بينهم. والحين بوريكم البروجكت اللي شغالين عليه. هذه سيارة صبغناها وقاعد نعدلها من إلى، رفعناها توايرها بي اف قدر، صبغنا الرنقات، صبغنا السيارة. تأخرت شوي لأن طالبين قطع من بريطانيا وناطرينها توصل، والحين قاعد يصنفرونها بعد الصبغ ويسوون لها بوليش بعد شوي. لمعتها الحين من الصنفرة كذي، تقدرون تشوفونها بالفيديوهات اللي طافت وتشوفون لمعتها شلون. وشغالين على بروجكت ثاني اللي هو مرسيدس C63. نرد حق موضوع الزيت، وهذه السيارات تقدر تشوفونها بالقناة، فيديوهاتها موجودة. صعدنا المكتب نتكلم عن الزيت الحين. مثل ما شفتوا تأكدنا من البروجكت، والله يعطيهم العافية. جراج قنبالة فاتحين لنا أبوابهم دايما، ونصور عندهم بالجراج ونسوي تجارب على السيارات، وحتى الزيت هذا راح نجربه على سياراتنا الشخصية والمنتجات الثانية. في منتجات ثانية غير الزيت. بتكلم بنقاط لأن يعني موضوع الزيت يتفرع وايد عشان ما تضيعون معي. النقطة الأولى، أول شيء البلد المصنع للزيت ألمانيا. الزيت مصنع بألمانيا ومعبأ بألمانيا، وهذا مكتوب على المنتج نفسه. بألمانيا مستحيل إنه مثلا زيت مكتوب عليه ميد إن جيرماني وهو معبأ مكان ثاني، يعني صارمين وايد بهالأمور هذه. الزيت فايز بجوائز عالمية، 4 جوائز، تقدرون تبحثون بموضوع الجوائز. أهم الجوائز إنه الابتكار والتكنولوجيا العالية. والشيء الثاني اللي هو التعليب، إن التعليب شكله حلو ومرتب مثل ما انتم شايفين. شوفوا شكله، مهتمين بأدق التفاصيل. الحين ننتقل حق موضوع الزيت، شلون تختار الزيت وشنو الفرق بين الزيت المعدني وهو المينرال والسنثيتك، والأرقام هذه شنو تعني وشلون تختارها. أول شيء قبل أتكلم عن الأرقام هذه في ملاحظة بسيطة. الزيت في الغطاء هذا يجيك من ألمانيا مسكر وما حد يقدر يفتحه، وهذا يأكد لك أن الزيت ما تعبأ بمكان ثاني. بعض الزيوت مثلا تعبأ أو يتغطى بقصدير وممكن أحد يفتحه ويرد يسكره، هذا مغطي لك إياه بطريقة مرتبة ومستحيل يدش فيه مثلا رطوبة ويخترب الزيت أو غبار. فهذه تفاصيل مهمة وهذا اللي عاجبني فيه. الحين الأرقام مثل ما انتم شايفين 20 50 35، هذا اللي زوجته أقل من هذا. شلون عرفت؟ الحين أقول لكم الأرقام. إذا الزيت شفت أرقامه أقل، ال5 دبليو اللي بالبداية، الزيت عبارة عن رقمين، رقم بالجو البارد ورقم بالجو الحار. 5 دبليو يعني 5 وينتر يعني الجو البارد الشتاء. 5 دبليو ليش يحطون لك درجة حرارة باردة وحارة؟ لأن بداية التشغيل المحرك يكون بارد. إذا الزيت كان لزج وايد ما راح يتحرك ببداية التشغيل. وبداية التشغيل هي أهم نقطة بالموضوع، لأن السيارة محركها يتآكل ويتعب بداية التشغيل. فعشان كذا يحط لك الرقم بداية التشغيل كم لزوجته، وبعدين لما يصير حار الزيت تتغير اللزوجة ويصير 30. لما تشوف الرقم كبير 20 50 هو العكس، كل ما يكبر الرقم كل ما تزيد اللزوجة. يعني الحين هذا 20 50 لزوجته ثقيلة، ما ينفع حق سيارات مثلا يعني الدوج والفورد اغلب انواعها تتطلب 5 دبليو 20، فهذا 20 50 وايد ثقيل عليها. اذا جيت وحطيته بالسيارات هذه راح تلاحظ انه راح يطلع صوت بالتكايات، صوت بالمضخة الزيت، لانها كلها مصممة على انها تاخذ زيت اخف من هذا. فالحين مثل ما قلت لكم واضحة، اذا شفت الرقم اصغر هذا الزيت لزوجته اقل، واذا كان اكبر الزيت هذا لزوجته اكثر. الحين ننتقل حق الخطوة اللي بعدها، اللي هو عندك تسمعون زيت مينرال وسنثيتك. مينرال يعني معدني وسنثيتك يعني تخليقي. اذا سيارتك غالبا سيارات القديمة تاخذ مينرال
اللي هو المعدني. واذا سياره تتطلب هذا النوع من الزيت لا تغير وتحط من عندك سنتيتك وبعدين تقول السياره اختربت. خليك على الشيء اللي الوكاله او المصنع يتطلبه للسياره نفسها. المعدني هو اللي يتكرر من النفط اللي ياخذون منه الزيت يكررونه ويطلع لك الزيت المعدني. عيبه اول شيء ميزته انه سعره ارخص، عيبه انه مع المده الطويله من الاستخدام قبل لا تتبدل الزيت يعني باخر ايامه راح تلاحظ ان كفاءه الزيت قلت والمواد اللي فيه قلت جودتها. التخليقي كله مواد كيميائيه ومصنوعه انها تتحمل اكثر وفيها تكنولوجيا اعلى، فطول ما انت تستخدم الزيت لين تبدله يمكن في اختلاف بالجوده بس اختلاف صغير. انت شوف السياره شنو تتطلب واختار. الزيوت هذه فيها ميزه ان راح احط لكم صورتها ان شاء الله. فيها نظام انها تقلل من درجه حراره المحرك وتحافظ على المحرك وتقلل من استهلاك الوقود لانها تحرك المحرك بشكل اسهل فالمحرك ما يبذل جهد كبير. وفيها ميزه انها تحافظ على المحرك بسيارات النظام اللي فيها ستارت ستوب اللي توقف بالزحمه وترد تشتغل. هذا هو الزيت المخصص حق هذه السياره وهم يعني بيزول اهتموا بالنقطه هذه لان مثل ما قلت لكم التآكل كله يصير بدايه التشغيل، فهم ركزوا على النقطه هذه انه يكون الزيت منتشر ويتم فوق بالمحرك. كل ما تطفي وتشتغل السياره فانت ما تحاتي سيارتك حتى لو انت توقف فترات طويله بالزحمه، لان عداد السياره يعني يقول لك 10,000 كيلو تغير الزيت، بس السياره فعليا واقفه بالزحمه ساعات وايد وهذا مو محسوب من الحسبه ال 10,000. ففي ناس يقول لك ابدل قبلها ب 2000 مثلا علشان اكون بالسيفتي. اما اذا سيارتك فيها ستارت ستوب ومختار الزيت هذا ما راح تحاتي عادي لانه هو اصلا ما راح ياكل المحرك بالزحمه والمحرك راح يكون طافي بالزحمه. اما اللي ما يحب موضوع ان سياره تطفي بالزحمه ودائما يسكر الميزه هذه خليك على موضوع السيفتي. اذا الزيت 12 بدل على العشرة وخليك بالسيفتي. في منتجات ثانيه عندك سيستم كليننج، هذا تحطه بالبنزين راح ينظف لك اي مكان يمشي فيه المنتج هذا، البايبات الفلاتر الطرمبه البخاخ اي مكان يمر فيه راح ينظف السيستم كله. عندك هذا للزيت قبل لا تيجي تبدل الزيت تصب هذا بالمكان الزيت بالسياره وتخلي السياره شغاله فتره بعدين تنزل زيت راح ينظف كل المحرك من داخل، وفي اماكن مثلا متجلط فيها الزيت القديم ولا شيء كله راح يطلع. وهذا الاوكتين العالي هذول كلهم راح نجربهم شخصيا. الاوكتين العالي يزيد الاوكتين بالبنزين وانتم عارفين كل ما يزيد الاوكتين خاصه بالسيارات اللي تكون برمجه يعني نفس سياره الميني راح نجرب عليها ان شاء الله يعطيك احصنه اكثر. هذا راح نجربه وبنشوف موضوع الاحصنه اذا صدق قاعد يفرق ويانا ولا لا. ومال التنظيف راح نجربه مثلا على اللاند روفر لان اكيد ماكينته وسخه من داخل. والنظام هذا مال تنظيف نظام البنزين راح نجربه. هذا يمكن مو بسهوله راح نعرف اذا اداءه قوي، بس في سيارات مثلا تكون تغمت شوي صاحبها مو مسوي لها تصفيه من فتره طويله راح تفرق وياه شوي. الزيوت عالميا انا قاعد اجزء لكم الفيديو لان في وايد مثل ما قلت لكم تفرعات فما ابي انسى يعني شيء من الاشياء. الزيوت عالميا مصنفه 5 تصنيفات من 1 إلى 5. ال5 هو الافضل. الزيت هذا مصنف من الفئه ال5 اللي هي انقى وافضل فئه. الزيت عباره عن 30% مواد اساسيه والباقي اضافات. سعر المنتج هذا اغلبه على 70% اللي هي الاضافات اللي مخترعينها الشركه اللي هي تسوي طبقه حمايه حق المحرك تزيد من سلاسه الحركه المحرك يتحرك بشكل سلس، ان تقلل من درجه حراره المحرك. كلها هذه ابتكارات هم مبتكرينها، وان الزيت بالزحمه يتم فوق، وان يعني كل اللي ذكرته هذا 70% منه هو السعر اللي المنتج معطيك اياه. فيعني عندك النقطة المهمة ان الزيت مصنع بألمانيا. النقطة الثانية ان الزيت انقى يعني درجة من انواع الزيت. ثالث شيء الابتكارات اللي قلت لكم عنها والرؤية مالت الشركة هذه. تقدرون تدخلون على موقع بيزول وتشوفون الرؤية ان هذا الزيت احنا مسوينه حق الناس اللي تحب سياراتها
ان اداء المحرك ما يقل مع المده الطويله. لما تيجي تفحص بعد فتره طويله اذا انت قاعد تستخدم الزيت تشوف ان كفاءه المحرك هذا مثل ما هو، لان هم اهتموا حق التفاصيل الصغيره اللي هي بدايه التشغيل، الوقفه بالزحمه، الحراره العاليه، ان توقف تطفي وتشتغل السياره بالزحمه، كل هذه حطوها بعين الاعتبار وسووا لكم منتج فيه كل المواصفات اللي تحافظ على السياره. واتمنى ان انا غطيت كل شيء، ونسوي حلقات ثانيه ان شاء الله تجربه للزيت وتجربه حق نظام التنظيف وتنظيف الزيت وتنظيف البنزين والموضوع الاوكتين، كلهم بنجربهم. واحتمال نشوف لنا فكره نجرب الزيت، يعني شنو ممكن تجربه نسويها على الزيت راح نسوي لكم ان شاء الله. ومثل ما قلت لكم اختاروا الزيت اللي موصين فيه مصنع السياره، غالبا تحصلها على غطاء الزيت نفسه بالمحرك. ومثل ما قلت لكم درجة حرارة المحرك سواء برا كان حر ولا برد في اختلاف، بس نظام التبريد مال السيارة اللي هو الراديتر والثرموستات وهذا يحافظ لك على درجة تشغيل معينة، فلا تحاتي انه صار الجو حار ولا صار بارد. الزيت هذا ينزل لك من درجة حرارة شوي، فانت تكون بنقطة ما بين الصيف والشتاء بالزيوت العادية، فراح تكون انت نقطة امان. وان شاء الله ان الزيت هذا يكون من افضل انواع الزيوت بالسوق لانه معبأ ومصنع بالمانيا. بحط لكم انا حاط لكم علامه الزيت نفسه، الاكونت نفسه بكتبها تحت العلامه، وتقدرون تضيفون الوكيل نفسه اذا انت صاحب جراج او اذا انت شخص ودك انه يستخدم الزيت هذا. والله يعطيكم العافيه ونشوفكم فيديو ثاني ان شاء الله.